On va diviser notre cours sur deux parties. Premièrement, avant d'entamer le cours, on va faire un petit rappel de tout ce qui est factorisation, conjugué, simplification. Alors, premièrement, on dit un petit rappel. Le rappel, on a fait flou. Premièrement, les identités remarquables. Les identités remarquables, on a مثلا a carré moins 2ab plus b carré, راه هي a moins b au carré. وملي تكون عندي a carré plus 2ab plus b carré, هذه تيغال a plus b au carré. وملي تكون عندنا a au carré moins 2ab a au carré moins b au carré, راه هي a moins b facteur a plus b. ملي تكون عندي a au cube moins 3a carré b plus 3a au carré b plus ou la moins b au cube égale à a moins b au cube, a au cube plus 3a carré b plus 3a au carré b, ab au carré plus b carré, il y a a plus b au cube. Mais là, on a a au carré, a au cube moins b au cube, il y a a moins b, facteur a carré plus ab plus b au carré. Mais on a a puissance 3 plus b à la puissance 3, il y a a plus b, facteur a carré moins ab plus b carré. C'est tout ce qui concerne les identités remarquables, puis comment factorisation de ax carré plus bx plus c. Normalement, la factorisation, normalement, quand le discriminant هو الدلتا وتحسب، alors هنا غنحاولوا نديروا واحد الميثود ديال الفاكتوريزاسيون. مثلا عندي انايا x كاري موان 3x بلس 2. شوف معايا نورمالمون ملي حيت هنا في لي ليميت غيعطونا باش نعوضوا اون فا رومبلاسي x بار 1، غنعوضوا هنايا بواحد. ملي غنعوضوا بواحد هذا غتعطيني زيرو، اذا هذه غنقدر نعملها باكس موانزا، نقدر نعملها باكس موانزا فاكتور. شوف معايا شنو هو العدد اللي نضربو، شنو هو الحاجه اللي نضربها في x وعطاني اكس او كاري هي اكس، بوي جو في صوتي هاد الوسطاني هذا شنو هو العدد نضربو في موانزا ويعطيني بلس 2 هو موان 2. اكزومبل واحد اخر 3 اكس كاري بلس اكس موان 4. هادي لا عوضتي هنايا عاوتاني بواحد، لا عوضنا بواحد عطاني زيرو، اذا هادي نقدر نعملها باكس موانزا فاكتور. شنو هو العدد اللي نضربو في اكس يعطيني 3 اكس كاري هو 3 اكس، جو صوت هاد الوسطاني شنو العدد نضربو في ناقص واحد ويعطيني ناقص 4 هو بلس 4. مثلا اكس كاري بلس اكس موان 6، الى عوضنا هنايا بجوج غتعطيني زيرو، الوغ غادي نقدر نعملها باكس موان 2. شنو هو العدد اللي نضربو في اكس يعطيني اكس كاري هو اكس، وشنو هو العدد نضربو في موان 2 يعطيني موان 6 هو بلس 3. ابخي غنهضروا على لا فاكتوريزاسيون ديال la factorisation التعميل، factorisation des polynômes de troisième degré. هنا polynôme deuxième degré، دابا غنوريك factorisation ديال البولينوم ديال troisième degré. كيفاش نصايبوا الفاكتوريزاسيون ديال لي بولينوم troisième degré؟ شوف معايا السيت. دائما بوزون مثلا f de x égale x 3 plus x au carré plus x moins 3. هذه il s'agit d'une polynôme مثلا de troisième degré. دائما شوف معايا الى عوضنا هذه بواحد، مثلا الى عوضتي بواحد غيعطيك زيرو، اذا اكس اس 3 بلس اكس اس 2 بلس اكس موان 3 نقدر ادمي لا ديفيزيون على اكس موان 1.
وهنا غنفاكتوريزي بالطريقه التاليه. شنو هو العدد اللي نضربو في اكس ويعطيني اكس اس 3 هو اكس اس 2. شنو هو العدد اللي غنضربو في ناقص 1 ويعطيني ناقص 3 هو زائد 3. ابخي شوف شنو غادي دير السي، غتشوف العدد. حنا نورمالمون شنو باقي لك هنا؟ خاصك بي اكس ياك. بي شو كيفاش تلقاو هذيك بي اكس؟ هاد بي كيفاش تلقاها؟ تنشد العدد اللي فيه اكس هنايا، حيت انا عندي اكس غنمشي للعدد اكس، عندي هنايا واحد غنكتب واحد، تنقص منه هذا واحد ناقص 3 وتنقسمو هنا ناقص وتنقسمو على هذا مقسوم على ناقص واحد اللي غتعطيني هنايا ناقص جوج على ناقص واحد هي جوج. هنا غتولي عندك اكس ناقص واحد فاكتور اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 3 بلا ما نحتاج ندير لا ديفيزيون اوكليديان. مثلا عندي جوج اكس اس 3 زائد اكس زائد اكس اس 2 زائد اكس. هنا يعني نعوضنا بناقص واحد غتعطيك جوج اكس اس 3، هنا ناقص جوج، هنا ناقص هنايا واحد وهنايا زائد جوج. شوف معايا الا عوضنا هنايا غنعوضو بناقص واحد، هنا عطيك ناقص واحد وهذه ناقص واحد هي ناقص 3 وهذه واحد زائد جوج هي 3. اذا هذه شوف معايا هنا انت عندك اكس ناقص واحد، اذا هنايا غنعمل انا باكس زائد واحد. دائما هنا كانت عندي عوضت هنايا بواحد باش عملت باكس ناقص واحد، هنا عوضت بناقص واحد انا غنعمل باكس زائد واحد. شنو هو العدد اللي غنضربو في اكس ويعطيني جوج اكس اس 3 هو جوج اكس اس 2. وغنكتب هنايا بلس بي اكس حتى من بعد تبقى ديرها ديريكتومون. شنو هو العدد اللي غنضرب في زائد واحد ويعطيني زائد جوج هو ناقص جوج. وابخي غندير هذيك لا ميثود اللي قلنا، غنشد العدد اللي حدا اكس هنا بي تساوي العدد اللي حدا اكس هو واحد، غنقص منه هذا دونك ناقص جوج مقسومه على واحد هي 3. دونك غيولي عندي التعميم بحال هكا اكس زائد واحد وهنايا جوج اكس اس 2 زائد 3 اكس ناقص جوج. دونك كانت هذه فاكتوريزاسيون بالطريقه هذه. الوغ نكمل دابا اون اوتر فاكتوريزاسيون غنحتاجوها حتى هي. La factorisation مثلا factorisation par x carré هذه غنحتاجوها بزاف. مثلا انا عندي x carré plus x plus 3 قالنا عملها ب x carré. نورمالمون العدد اللي عملت به donc j'ai factorisé par x carré alors je vais diviser par x carré على x carré plus x على x carré plus 3 على x carré. x carré facteur 1 plus 1 sur x plus 3 sur x carré. هنا تقدر انت نورمالمون تقدر تصايبها مباشره، من الاحسن غتعلم تصوبها ديريكتومون. هنايا x كاري الا حيدتيها غيبقى واحد، هذه ما عندهاش x كاري دونك غنقسم على x، هذه ما عندهاش كاع الاكس كاري نقسم على x اس 2. اذا كان هذه فاكتوريزاسيون بار x كاري. مانتونون نهضروا على لو كونجوغي. لو كونجوغي هو المرافق. لو كونجوغي هو المرافق. مثلا شوف معايا لو كونجوغي ديال جذر اكس، لو كونجوغي ديالو نورمالمون راه هو جذر اكس هو نفسه. ولا كانت عندك حتى جذر اكس مثلا ناقص واحد، لو كونجوغي ديالها راه هو جذر اكس ناقص واحد. ولكن الا كانت عندك مثلا الا كان عندك نتايا جذر ا زائد جذر بي، لو كونجوغي ديالو شكون هو جذر ا ناقص جذر بي. الا كان عندك نتايا جذر ا ناقص جذر بي، لو كونجوغي ديالو هو جذر ا زائد جذر بي. الوغ غنمشيو الطريقه اللي مهمه هنا بزاف، وانك تعرف ان ا اس 2 ناقص بي اس 2 راه هي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. وهذه انا ملي تكون عندك انت هاد ا موان بي باش بلا ما تعذب راسك تبقى تضرب في المرافق وتعذب راسك، تدير ا كاري موان بي كاري سور ا بلس بي وتهني راسك. الوغ
كنا هذا tout ce qui concerne الفاكتوريزاسيون اللي غنحتاجو. دابا غنهضروا على l'étude de signes. دراسة ديال الإشارة l'étude de signes. l'étude de signes هي دراسة الإشارة. شوف معايا وصلت كيفاش غندرسوا الإشارة. دراسة الإشارة مثلا بعض الحوايج خصنا ندخلهم من الراس، أن جذر إكس راه سوبيريور أو تيغال à زيرو، و لا فالور أبسولو ديال إكس حتى هي سوبيريور أو تيغال à زيرو، و راسين و إكس كاري إكس أس عدد بير حتى هي راه سوبيريور أو تيغال à زيرو. غنحتاجو هادو حتى هما. من بعد غنمشيو للسين، غندرسو لو سين ديال أ إكس بلس بي. شوف معايا أستاذ لو سين ديالها كي داير. هنا غنديرو ناقص بي سور دو زا، يعني حل هاد المعادلة ملي تساوي زيرو بلس لانفيني موان لانفيني سين ديال أ إكس بلس بي. هنا تنديرو سين ديال أ، سين ديال هاد أ، سين دو أ، وهنا كونتر سين ديال أ. يعني هاد العدد كان بلس انت غدير هنا بلس وغدير هنايا موان، كان موان غدير انت هنا موان وغدير هنايا بلس. هادي غنديرو دابا لو سين ديال أ إكس كاري بلس بي إكس بلس سي. هاد السين هذا بخومييغمون خصني نحسب ليها ديسكريمينو دلتا بي كاري ناقص 4 سي. الناس اللي نساو إلا كان عندنا سي دلتا، إلا كان عندك دلتا بوزيتيف، افترضوا دلتا بوزيتيف، طابلو دي سين تيجي عندنا بحال هكا، تيكون عندي دو غاسين هما جوج الحلول تتقول لهم دو غاسين موان لانفيني بلس لانفيني. هنا تكون عندك سين، هنايا غيكون عندي سين أ، وهنا غيكون عندي سين أ، وهنايا كونتر لوبوزي ديال السين ديال أ، عكس إشارة أ. سي إلا كان عندك أسيدي دلتا صغير من زيرو تيكون عندك الطابلو بحال هكا موان لانفيني بلس لانفيني. هنا دايما غتكون عندك انت أ إكس أس 2 بلس بي إكس بلس سي، وهنايا أ إكس أس 2 بلس بي إكس بلس سي. إلا كان دلتا انفيريور à زيرو تيكون عندي هنايا سين دو أ. سي دلتا تيغال à زيرو، هنا غتكون عندك أ إكس كاري بلس بي إكس بلس سي موان لانفيني بلس لانفيني، وهنا تيكون عندي موان بي سور دو زا، هنا يكون عندي سين أ، وهنا غيكون عندي سين ديال أ. هادشي كامل غنحتاجوه. الوغ maintenant on va faire le signe d'une puissance. تنحتاجو حتى هو le signe d'une puissance، إشارة ديال القوة. يلا شوف معايا أستاذ، إلا كانت عندك أنت موان أي عدد كيف ما كان، إلا كانت عندك موان ناخدو أ بوزيتيف بعدا، ولا موان أ. إلا كان عندك أنت موان أ أس إن، لو سين ديالها ديبون ديال هذا موان أ أس عدد بير نتايا زوجي تيكعطيك موان، و موان أ أس عدد أن بير تاهي تتعطيك موان. ولكن إلا كان عندي أنايا موان أ أس واحد العدد، شوف معايا عندي لي بارونتيز أس بير لو تو أس اون بويسونس اللي عندي بير تيعطيني هنا بلوس، ولا كان عندي هنايا موان أ ولا بويسونس تكون ان بير تيعطيني موان. الوغ هذا تو سكي كونسيرن لو رابيل. Les limites pour l'instant, les limites c'est quoi une limite؟ تبع معايا مثلا. Alors des exemples، شوف معايا أستاذ باش نفهم شنو هو الليميت. عاد نبداو. إلا كان عندنا مثلا هنا عندنا إكس وهنا عندنا إيكغيك، ياك؟
هنا خصني نعرف ان عندي هنا بلس لانفيني وهنا عندي بلس لانفيني. هنا كاينه الاكس وهنا كاينه ليماج ديالو. شوف معايا سي الا مشينا هكا هنايا اكس طون فيغ بلس لانفيني. هاد الصور طون فيغ بلس لانفيني. الصور لي زيماج ديالهم حتى هما غاديين عند بلس لانفيني. الوغ فهاد لوكا هذا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دو اكس راهي بلس لانفيني. ولا خديت الشكل هاك هنايا شنو عندي هنا موان لانفيني وهنا عندي موان لانفيني. ملي لي زيكس يمشيو عند موان لانفيني حتى لي زيماج ديالهم تيمشيو عند موان لانفيني. الوغ ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اف دو اكس راه حتى هي موان لانفيني. الا خدينا شكل مثلا بحال هكا ليميت هنا، شوف هنا راه عندي دائما هذا هو اكس تساوي زيرو. هنايا عندي بلس لانفيني وفي نفس الوقت راه ايكغيك تساوي زيرو. هذا محور الافاصيل عنده ايكغيك تساوي زيرو. هنا محور الاراتيب عنده اكس تساوي زيرو. ليكواسيون ديالو ملي اكس ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو بلس ملي كانت اكس تقرب لزيرو. هنايا اكس تقرب لزيرو ملي حنا تنقربوا للزيرو لي زيماج فين تيمشيو عند بلس لانفيني. كانوا عند بلس لانفيني وهابطين. دابا هابطين حنا غنمشيو عند حنا عدد تيكبروا يعني حنا غادي عند بلس لانفيني. شوف لي زيكس هما تيكبروا وهذا المحور هذا تيكون غادي تيقرب. هما هادو تيتزادوا وهذا تيكون غادي ويل سو رابروش لاش لاكس دي زابسيس. دونك لا ليميت ديال هذا المنحنى هذا اللي من النهايه ديالو راه هي زيرو. تيكون غادي تيقرب لزيرو طون فيغ زيرو. هذا ان غابتي الوغ غنبداو دابا الاول فقره la limite d'une fonction au voisinage de x تساوي x0 يعني الليميت تؤول للعدد. هنا عندنا 3 ولا 4 ديال لي كا. لو كان الاولاني شوف معايا استاذ. لو كان الاولاني تيقول لنا سي عندنا واحد القاعده. الا كان عندي واحد سي لا فالور ابسولو ديال اف دو اكس لا فالور ابسولو ديال اف دو اكس موان ال انفيريور او واحد العدد صغير اللي سميتو ايبسيلون. ليميت ديال اكس طون فيغ ايبسيلون هو عدد طون فيغ زيرو تيقرب لزيرو. ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ديال اف دو اكس ايكال ان. هادي ما لقاوهاش في لي زيكزارسيس ولكن نقدروا نلقاو هادو. سي الا كان عندك سي اف دو اكس موان ان انفيريور لواحد لا فونكسيون اي دو اكس انفيريور لواحد لا فونكسيون اي دو اكس. الا كانت عندنا ليميت اي لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو ديال اي دو اكس هي زيرو. دونك la limite de x tend vers 0 de f de x égale à n. Alors, puis, nous faut la limite des polynômes. La limite de x tend vers x0 de f de x هي f de x0. يعني انت غتحسب لنا الصوره ديالها. مثال ليميت ديال x tend vers مثلا واحد ديال اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد 7 راه غنعوض انا بواحد ناقص 3 4 ناقص 3 هي 5. دونك هنايا عوضنا بواحد عادي. اون فا رومبلاسي باغ اكس غتعوضو بواحد. الا كانت عندك ليميت مثلا واحده اخرى ليميت ديال اكس طون فيغ جوج جذر مربع اكس أس 3 ناقص اكس مثلا هادي راه هي 8 ناقص 2 هي
هي 6. الوغ هادو تنصيبهم مباشرة نيشان ديريكتومون تتعوض تلقاها. الوغ تبعها أستاذ. Donc après le remplacement de x par x0, si on trouve l'un des écritures suivantes, l'un des expressions suivantes. Il a لقينا 0 sur 0 et il a لقينا l'infini sur l'infini ou il a لقينا plus l'infini moins l'infini وإلا هادو ثلاثة ياك وإلا لقينا 0 fois l'infini هادو تيتسماو des formes indéterminées. Indéterminé. Les formes indéterminées, je vais dire, après le remplacement, si on trouve l'une des expressions suivantes, on doit alors après le remplacement de x par x0, si on trouve l'une des expressions suivantes, soit 0 à la 0, ou l'infini sur l'infini, plus l'infini moins l'infini, ou moins l'infini plus. Mais je suis dans l'addition, ou là 0 fois l'infini, et tout ce sont des formes indéterminées. On doit changer l'expression de la fonction اللي عندنا. مثلا غنبداو بالكان الاولاني limite ديال x tend vers مثلا جوج ديال x carré moins 3x plus 2 sur x moins 2. هنا je dois remplacer ب 2 الفوق و ب 2 هنايا لتحت. alors شوف معايا la limite ديال x tend vers 2 ديال x moins 2 هي 0 et la limite ديال x tend vers 2 ديال x carré moins 3x plus 2 تا هي تيغال à 0. هادي 0 وهادي 0 دونك عندي 0 sur 0 ياك. Il s'agit d'une forme indéterminée. Forme indéfinie. شكل غير معرف. Indéterminé. Alors 0 sur forme indéterminée, هذه خصني نبدل لها l'expression نبدل لها بالفactorisation. شوف limite ديال x tend vers 2 x carré moins 3x plus 2 sur x moins 2 est égal. Limite de x tend vers 2. هنا je vais factoriser. شوف معايا factoriser هذه قلنا غنعوضو باش يعطينا 0 دونك هذه نعملها ب x moins 2. شنو هو لو نومبر اللي نضربو في x ويعطيني x au carré هو x. شنو نقص هذا الوسطاني هذا شنو هو العدد اللي نضربو في ناقص جوج ويعطيني بلس 2 هو موان 1 sur x moins 2. Je vais simplifier par x moins 2. Je trouve limite de x tend vers 2, x moins 1. 2 moins 1 égale à 1. Puis, شوف معايا واحدة أخرى. La limite de x tend vers مثلا 1. X carré moins 6x plus 5 divisé par x carré moins 1. Toujours. غنعوض هكا. شو التعويض؟ المرحلة ديال الرومبلاسمون مهمة بزاف. ليميت ديال x tend vers 1 ديال x carré moins 6x plus 5 égale à 0. طوندير ليميت ديال x tend vers 1 ديال x carré moins 1 égale à 0. عندي 0 sur 0. Forme indéterminée. Donc, غتولي عندي هاد ليميت هادي غنحسبها بحال هكا. خاصني نفاكتوريزي على اساس نبدل l'expression ديال la fonction suivante. Limite ديال x tend vers 1
x carré moins 6 plus 5 divisé par x carré moins 1 égale limite ديال x tend vers 1 ديال x moins 1 فاكتور. شوف شنو هو العدد اللي غنضربو في x ويعطيني x او كاري هو x، وشنو هو العدد اللي غنضربو في موان 1 يعطيني بلس 5 هو موان 5 divisé par هذه identité remarquable x moins 1 facteur x plus 1. Je vais simplifier par x moins 1. Je trouve que la limite اللي عندنا la limite de x tend vers 1 x moins 1 facteur x plus 1 égale. D'abord je vais remplacer par 1 1 ناقص 5 divisé par 1 زائد 1 اللي هي ناقص 4 على 2 اللي هي moins 2. Alors غنديرو دابا ديال لو racine carré forme indéterminée unit غتعطينا 0 sur 0 في لو كا ديال لو racine carré. La limite de x tend vers 1, racine de x plus 1 moins 1 sur x. La limite, si je remplace limite, il a donné limite de x tend vers 1, de racine de x plus 1 moins 1 égale à 0. Et la limite de x tend vers 0, tend vers 0. ديال x égale 0 سي x tend vers 0 نعوض x ب0 عندي دايما 0 sur 0 فورم انديتيرميني. هنا الله يرضي عليك غنتفكر العلاقه اللي درنا قبيله. عندي هنا الراسين كاري السامبليفيكاسيون ديال الراسين كاري هي خصني ندير الملتيبليكاسيون مع لو كونجوغي ديالو، ولكن باش نتفادى ونحاول نربح شويه بالوقت غنخدم هذه a moins b égale a au carré moins b au carré sur a plus b. Limite de x tend vers 0 هذه غندير au carré وهذه au carré racine au carré plus 1 au carré moins 1 au carré sur x facteur وغنضرب في لو كونجوغي هذا هو a plus b. هو اللي غندير دابا x زائد 1 plus 1 limite tend vers 0. شوف معايا هادي غتعطينا x plus 1 moins 1 facteur x plus 1 plus 1. شوف معايا هنايا غيمشي الواحد مع الواحد وغنختزل x مع x puis je vais trouver la limite ديال x tend vers 0 de 1 sur racine de x plus 1 plus 1. اجي دابا نعوضو الطريقه باش غنعوضو. شوف معايا شوف هاد العدد الاخراني اللي خارج الجذر نضربو ديرو فوا 2 دونك واحد في جوج هي شحال هي جوج دونك هادي واحد على جوج. ناخدو اكزومبل ثاني ليميت ديال x tend vers 1 racine de 3x plus 1 moins 2 sur x moins 1. Je vais remplacer par 1 la limite de x tend vers 1 racine de 3x plus 1 moins 2 égale à 0 et la limite de x tend vers 1 de x moins 1 égale à 0. خاصني ندير لو كونجوغي ديالي ندير لو كونجوغي غنتعامل مع هذا هو a وهذا هو b اللي عندك a au carré ناقص b au carré على a plus b. الوغ هنايا غندير ليميت ديال x tend vers 1 هادي كاري racine 3x plus 1 au carré moins 2 au carré على x moins 1 facteur a plus b هذا هو a racine ديال 3x plus 1 plus 2. شوف معايا ليميت ديال x tend vers 1 غنسامبليفي عطيني 3x زائد 1 ناقص 4 هي 3x ناقص 3 لحقاش 1 ناقص 4 هو ناقص 3 دونك هنايا x moins 1 facteur racine de 3x plus 1 plus 2 égale limite ديال x tend vers 1 هنا غنعمل جو في فاكتوريزي بثلاثة وغنختزل x ناقص 1 مع x ناقص 1 وغنلقى 3 على racine de 3x plus 1 plus 2
قلت لك في الغومبلاسمون الاخراني شد هاد الجوج هادي ضربها في جوج غتكون عندي اذا لتحت 4 والفوق 3. في لو كان اللي غيكون عندي جوج ديال لي غاسين ليميت مثلا لا ليميت ديال x تنفير 1 racine de x moins 1 de x plus 3 moins 2 sur x plus 8 moins 3. إلا عوضتي الفوق وعوضتي لتحت غتلقى 0 sur 0 اللي هي forme indéterminée. Il s'agit d'une forme indéterminée 0 sur 0 forme indéterminée. Alors هنا شوف معايا، هنا راه عندك جوج ديال الجذور. شنو غدير ليها نيشان باش تربح دائما الوقت؟ ليميت ديال x تنفير 1 غدير هادي او كاري، هادي او كاري، وهادي او كاري، وهادي او كاري، جذر x plus 3 au carré moins 2 au carré على عاوتاني racine de x plus 8 au carré moins 3 au carré. هنا شوف معايا غنضرب هنا الفوق في لو كونجوغي المرافق ديال هادي، جذر مربع x زائد 8 زائد 3، وهادي غنضرب في المرافق ديال هادي لتحت، جذر مربع x زائد 3 زائد 2. من بعد جو في تروفي هنايا ليميت ديال x تنفير 1، هادي x زائد 3 ناقص 4 هي x ناقص 1، هادي x زائد 8 ناقص 9، 8 ناقص 9 هي x عاوتاني ناقص 1. فاكتور لهاد الشيء اللي عندنا هنايا، racine ديال x plus 8 plus 3 racine ديال x plus 3 plus 2. puis je vais simplifier هاد الجوج هادو وغيبقى عندنا ليميت ديال x تنفير 1 racine ديال x plus 8 plus 3 على racine ديال x plus 3 plus 2. فهاد لو كان هذا غنعوضو بطريقه جوج في جوج هي شحال هي 4 و3 في جوج هي 6، 6 على 4 هي 3 على 3 على 2. هذا ان كان اللي غيخرج لنا 0 سور 0. هنا في لو كان ديال لا ليميت دائما ديال x تنفير x 0، يعني الليميت من تتقول العدد ماشي لانفيني، لانفيني غنديرهم بوحدهم دوزيام بارتي. الوغ ليميت هاد لو كان ملي غيكون عندنا، شوف معايا، ملي غنلقى انايا ان نومبر سور ولا ال عدد على 0، هادي هي لانفيني ياك. الوغ تبع معايا استاذ هنايا دي زيكزامبل ديال هاد اللعيبه هادي. ليميت ديال x تنفير 1، هنايا عندي x موان 1، هنا عندك x بلس 1. إلا عوضنا هادي x بلس 1 هي 2 سور 0. هاد 2 سور 0 هي لانفيني، أنا خصني نعرف واش بلس أو بيان موان لانفيني. تنمشي ندرس لو سين ديال هاد الدينوميناتور ديال المقام، لو سين بحال هكا. هنايا عندي x موان 1 هادي تتنعادم في 1 بلس موان، هنا عندي الاشاره هنا بلس، اذا انا غندير بلس وهنايا موان، ولا ليميت غتصايب بحال هكا. شوف معايا ليميت ديال x تنفير 1 ديال x بلس 1 على x موان 2 ايكال 2 سور اش من زيرو هذا. الا خديتي بلس 0 بلس او بيان تنكتبو x تنفير x كبر من 1، يعني ليمن ديال الواحد. شنو الاشاره عندي هنايا؟ ليمن ديال واحد عندي بلس، اذا غنكتب 2 على 0 بلس اللي هي بلس لانفيني، بلس على بلس هي بلس لانفيني. إلا كتبنا دابا ليميت ديال x تنفير 1 موان ديال x بلس 1 على x موان 2 ايكالا 2. هنا يا إما تكتب هادي ولا بإمكانك تكتب بلاصتها هادي x صغر من 1، وهنا غتعطيني 2 على 0 اليسار. ملي نسمع موان يعني ملي نسمع 1 موان يعني اليسار ديالو لا غوش ديالو عندي موان، اذا 2 على 0 موان هي
موان لانفيني عطاتنا جوج. في لوكا الثانية ليميت مثلا ديال اكس طونفيغ واحد ديال اكس بلس 3 على اكس موان 1 او كاري. فهاد لو حالة هادي راه هي 4 سيغ 0 هنايا بلس. علاش؟ لحقاش عندي او كاري لو سين ديال هذا راه ديجا بوزيتيف، دونك هادي الخارج ديالها هي بلس لانفيني. في لوكا اللي يكون عندك او كاري ولا الراسين كبير على كلشي ولا لا فالور ابسولي تيكون عندك 0 بلس.